داك الشماته اللي ماتت ليه مرته البارح، الصراحة عصبني، طلع لي الدم. الوقت فين يطلع live ويقول لهم الشيك فيه 5 المليون، الا ما عطيتوش ما يعطيونيش مرتي. ولقى الوقت فين يدير فيديو: سلمى ما تبقاش فيا الشماته. اخر واحد يبقى فيا هو هذاك، حيت شماته ماشي راجل. شحال هو كيصور في مرتو، صورها عريانه، صورها لابسه، صورها كتاكل، صورها مريضه، صورها كتموت، ما خلا فاش من position صورها. بلاصة ما يجلس ويستعقل. هذاك هو الشيء، مني كتزوجي راجل ما خدامش كتزوجي بواحد الكمامر بحال هذاك. اختاه، الا كنتي كتبغي شي واحد ما خدامش، من الاحسن لك قلبي الدوره. ها هو باغي يستافد وهي ميته، باغي يصور معاها وهي حيه وهي مريضه وهي ما عرفت شنو. يعني طلع لي الدم هاد الخرا، والله لا طلع. من تقول لي حكا مرتو ماتت مسكين مسكين، كيفاش مسكين؟ كيفاش مسكين؟